هاي قواد راح اموت. اسمي ملك الجليد، العب حديد، بيتنا بالحلة غير الحلوين ما اريد. يلا هسه دوري باوع. شوف، انا اسمي ام اللول، اعشق البلبول، امص المزغول، يا حلو يا علول. ايش بيك شلوب؟ شو بالك راح بعيد. نيتنا مو صافية احنا العراقيين. أه؟ أه؟ والله يا زلمة منكم اللي يطقني، عمو ثاني يطقني. ابويا الحنين، ابويا الغالي. خرب القواد، هاي بيت رشقوان ما اروح. صيح للحراس خلي يكسرون التلفزيون بسرعة. حراس! نعم سيدي. قواويد وين كنتو؟ والله سيدي كنت ازرب بالحمام. يلا يا ولد بسرعة كسروا التلفزيون وذبوا الراوتر، ما اريد اشوف بيت رشق بعد. اخ، راحة نفسية. ايوه علي يا اخي، مستعد اعيد السادس 3 سنوات ولا اشوف من بيت رشق. عقروقة سعوفنا من بيت رشق، جيب لنا الموطة خلي نموط. بصحة اهل بغداد اهل المزيل.